الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة قضايا الهجرة والمهاجرين في إيطاليا، مرحبا بكم فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو كنتمنى تبارطاجيو هاد المعلومات مع الإخوان كلهم باش يستافدوا، واللي عجبو المحتوى ديالنا يشارك في القناة إن شاء الله، ومرحبا بالجميع. اليوم جينا غادي نتكلموا على نقطتين: كرا وكازا بوبولاري. هاد الكرا هذا كيهم 73 بلدية، يعني 73 كوموني، وكنتمنى تبارطاجيو هاد المعلومات وتشاركوها مع الإخوان والأصدقاء وفي المجموعات باش يستافد الجميع. هاد المساعدات فهي للناس كيف ما كتشوفوا، كاين اللي ما خدامش، كاين اللي عنده الخدمه قليله، كاين اللي هذا، ولو انه يعاونوه غير بهاد 3 اشهر. والمساعده ديال هاد الكرا كتوصل حتى ل 1200 اورو، احسن من والو. فلهذا يجب ديروا تاريخ تقديم الطلبات من اليوم 25 حتى ل 26 نوفمبر. فلهذا خاصكم ديروا الطلبات ديالكم، طلبات الكازا بوبولاري والطلبات ديال المساعدة ديال الكرا. Il servizio permette di compilare e inviare online la domanda per partecipare ai bandi del comune di Torino. بالنسبة للناس اللي غاديين يديروا الطلب ديال كازا بوبولاري، يديروا الطلب اونلاين للكوموني ديال تورينو. وبالنسبة للناس اللي باغيين يديروا البونوس ديال الكرا، هاد البونوس كيهم 73 بلديه كيف ما قلت لكم، وكل بلديه واش كدير طريق سكادينسا والطريق، يعني البلديات مختلفه في طريق الطلبات. بالنسبه لاسينياسيون ديال لا لوجي سوتشالي، اللي بغى يستافد من الديور ديال الكوموني، اللي بغى يدير ستيبولا ديال كونتراتي دي لوكاسيوني مع لوكاري، fondi inquilini morosi, الناس اللي morosi, beneficiari di contributi integrativi e conduttori per il pagamento di canoni locazioni nel mercato privato. فلهذا كيف ما كتشوفوا بدا ال 25 ottobre fino al 26 novembre 2021 sono aperte termini per le partecipazioni al bando per beneficiari dei contributi. باش تغطيو هاد الشهور هادو، فلهذا يجب ديروا الطلبات. Si ricorda che la domanda per essere accettata e quindi poi valutare per la ammissibilità e fini di finanziamento dovranno essere inviate. Le domande in puzza non potranno in alcun modo essere considerate. شكون اللي غادي يستافد؟ غيستافدوا كاع لي تشيتادينانسي اللي كيتوفروا على الريكويزيتي. باش غادي تلقاو دوك يعني لي دوكومانتي، او ما غتلقاوهم في هذا الرابط. كاينه غير الكونترادا، لي ريشيفوتا ديال الباغامنتو، وكاين الفوتوكوبي ديال كارتا ديدانتيتا، ولا بغيتي شي واحد يدفع لك فوتوكوبي ديال كارتا ديدانتيتا ديالو ولا ديليغا. كيفاش غادي يمكن ندخل per accedere al servizio è necessario essere in possesso di credenziali SPID. باش غادي تدخل دير الطلب خاص ضروري تكون عندك سبيد. فلهذا ما نكثرش عليكم، والمعلومات كلها هنا. وباش غادي دير الطلب كتقرا هاد المعلومات وكتطلع الفوق سيرفيسيو. كيف ما كتشوفوا هادشي ديال سيرفيسيو كندخلوا له ديريكت، كتعمروا هاد المعلومات وكترسلوه، كتدخلوا له عن طريق سبيد. فلهذا كنتمنى الجميع يستافد ويبارطاجي مع الخوت وتقاسموا هذه المعلومات. تحية طيبة من أخوكم قضايا الهجرة والمهاجرين في إيطاليا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايك واشتراك وفعل زر الجرس علشان كل جديد يوصلك يا محترم. لايك واشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد يا محترم.